باغي تبلغيني في story. شنو معنى VIP؟ انت هنا كضربي في بزاف ديال الحوايج، ملي كتقولي انت VIP. واش انا تبلغت وما مشيتش؟ واش انا هاربه؟ ما كاينش شي واحد كيكون VIP وداير واحد الندوة وحاطو كيقول لهم المكان دابا يقدر يدخل عليا محضر قضاء ولا عون قضائي، مرحبا بك، غنوقعوا بالسلامة. قلت لكم علاش انا ما تبلغتش، حيت كنصلح في داري من شهر 8. انا مشيت من داري شهر 8، انا ما كايناش في داري. العنوان اللي عندك ولا الله اعلم. للاسف انا جيت هنايا، انا للاسف جيت هنا كنقول لكم ما جاياش باش نشمت وما بغيتكش تمشي للحبس، وبناتك باقيين فيا اكثر من اي واحد. سمير، كنتمنى انك ديري محاسبه نفسية، ديري مصالحه نفسية مع راسك. نحسب خطواتي قبل ما نخرج عند الناس، ما كنخرجش وكنقول لهم نكذب وندير لهم هكا ولا تليفوني. علاش تخسر صوتي وتزين صوتك؟ علاش؟ فأنا من خلال هاد المنابر الإعلامية كاملة، من خلالكم، من خلال الرأي العام، كنقول لكم هادشي راه ما عجبنيش. أنا ماشي فرحانة أنني جاية هنا، أنا كنفرح ملي كتجيو عندي الأغنية منتوج عمل فني، ماشي جاية باش نقرب. أنا لما عمري كنت سباقة، كاينة ولا ما كايناش؟ ديك المرة داروا المدموج قالوا لي أنا ما كايناش البراءة عاوتاني، ولكن اليوم كان ردا على الخرجة وعلى ال live اللي كان فعلا فيه بزاف ديال المغالطات. شكرا لكم. نعم.